دكتور قرضاوي الذي أعرفه توفاه الله، وإسرائيل قادرة على أنها تعمل أي حاجة. ده دوبلير، ده دوبلير مش هو. لا لا مش هو. حلوه لغه السينما يا استاذ حسن. اصل في ناس تقول الدوبلير هو اللي بيتلقى الصفعات نيابه عن البطل الحقيقي يعني. انا اتمنى، لان انا بزعل، انا زعلان منه جدا طبعا. لو كان هو زعلان منه بخصمه، لكن ازعل جدا لما بلاقيه بيتشتم في كل القنوات. بزعل. واحد صاحبي بيتشتم، الشيخ القرضاوي وسطي جدا، غير متطرف جدا، ولذلك انا مش مصدق. انت مصدوم فيه. وطبعا لما تطلق تصريحا من انه الشيخ القرضاوي الذي تعرفه توفاه الله ومات، نعم، وبتقول كمان انه تشك ان اسرائيل وضعت له شريحه، نعم، كتعبير مجازي يعني في انها احتلت عقله. لا مش مجازي. مجازي ليه؟ ما انا ضربت لحضرتك مثل. الولد اللي دخل قتل عمه الملك فيصل يرحمه الله، هذا الملك العظيم الذي وقف بجانب مصر في حرب 73، وكان احد الاسباب الرئيسيه لهزيمه اسرائيل، لما قال لهم احنا ما يهمناش، احنا متعودين نقعد في الصحراء، هنرجع نقعد في خيام ونشرب لبن الماعز وناكل تمر، ومش عاوزين منكم حاجه، ما تاخدوش بترول، مع السلامه. مش كده؟ فالولد ده ازاي يروح، وعمه ازاي يروح؟ لانه اتعرف، وده اتقال كويس قوي، اتقال بره، انه كان بيعرف واحده يهوديه، وارتبطوا بعلاقه عشق يعني، واستطاعت انها تاخده اسرائيل، واتعمل له عمليه، زرعوا له شريحه في مخه ووجهوه لغايه ما قتل عمه. والله احنا شاكين ناس كتير اتعمل لهم شرايح في مخهم في الايام الاخيره. ربنا يستر علينا. ده واضح حكايه الشريحه اللي بتاعت اسرائيل دي صحيحه؟ لا الدكتور قرضاوي، لا ده مش ده، لا مش ممكن الكلام اللي سمعته ده يصدر عن الشيخ قرضاوي اللي انا عرفته. لا يمكن. ده صوت متركب على انه ده دكتور قرضاوي. حتى ملامحه ساعات يجيبوه في المسجد بتاعه اللي انا كنت بصلي وراه في الدوحه، لا ملامحه تغيرت، مش دي ملامح الدكتور قرضاوي اللي انا اعرفه. ملامحه بس طبعا، لكن هو صاحب هذا الكلام، وانت بتقول يعني انا اصلي مجازا يعني انه هنا ما صدقش، ليس هذا هو الشيخ القرضاوي. ما صدقش ان الدكتور القرضاوي يقول اكاذيب. انا ما زلت حتى الان اعز واجل واقدر واحترم واقبل ايدي ووجن الشيخ القرضاوي اللي انا عرفته، اللي انت عرفته، هو العالم الجليل. لكن القرضاوي في الايام الاخيره انت بتقول انه مات. لا انا بريء منه. انا الراجل ده ما اعرفوش. الراجل ده انا بريء منه، ما اعرفوش. ده مات، ده صوت متركب. لا هو صوته الحقيقي. ده لانه الحقيقه يعني هذا الكلام معقول الدكتور قرضاوي يقول نسب اليه طب ما الذي حدث له؟ دوبلير او شريحه، غير كده شريحه ما اعترفش. حلوه قوي الشريحه دي طبعا. بس انا انصح ابنائه، وانا اعرفهم كويس، اذا كان ما حدث له نتيجه مرض حرام عليه، يعني ارجو ان يحجروا عليه. الشيخ يوسف القرضاوي يهان في جميع، ويشتم ويسب في جميع القنوات الفضائيه من اول النهار لاخره، وما عدا قناه الجزيره طبعا. فارجو ان هم ما يسيبوش في هذا الموقف، ارجوكم. وانتوا عندكم يعني انت بتقول لهم يعني اذا كان هذا الكلام يصدر عن الشيخ القرضاوي نتيجه مرض، فاحجروا عليه. يحجروا عليه، خلوه ما يطلعش يقول الكلام ده.